Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. متابعينا الأعزاء، متابعي قناة تكنوبلانيت على اليوتيوب وكذا مجموعة تكنوبلانيت على كل من الواتساب والفيسبوك، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا التسجيل الجديد، والذي سنحاول من خلاله استعراض تطبيق للملاحة صمم خصيصا للتعامل مع المكفوفين وضعاف البصر. تطبيقنا لهذا اليوم يدعى لازاريلو، يتوفر على كلا المتجرين سواء متجر أب ستور أو متجر بلاي ستور. أنا سأقوم بشرحه على نظام الاي او اس. إذن التطبيق يمكننا تحميله كما قلت من متجر الاب ستور، وأنا سأقوم بوضع رابط لتحميل التطبيق في وصف الفيديو على قناة تكنوبلانيت كما اعتدتم ذلك. إذن سأقوم بالدخول إلى التطبيق. لازاريلو. هذا هو التطبيق لازاريلو. كاركتير L majuscule 1 Z 1 R I L L O. إذن هذا هو التطبيق. سأقوم بالضغط ضغطتين. لازاريلو ويلكم. إذن هنا يقول لنا ويلكم. التطبيق هو باللغة الإنجليزية، ربما هذا هو العيب الوحيد في التطبيق، لا يتضمن اللغة الفرنسية، ولكن التعامل معه سلس للغاية كما سنرى ذلك إن شاء الله. إذن أواصل السحب من اليسار إلى اليمين. أنا سأقوم بعمل سكيب توتوريال. هذا توتوريال لكيفية استعمال التطبيق، يظهر عند تشغيل التطبيق لأول مرة. سأقوم بعمل سكيب توتوريال. Welcome. Sign up to start exploring. إذن كما سمعتم يقول لي welcome، ثم يقول لي signing to start exploring، يطلب مني تسجيل الدخول. سنرى كيف يتم تسجيل الدخول في التطبيق. Welcome. Sign up to start exploring. Sign in with Google. Bouton. هنالك sign in with Google، يعني أن أقوم بالدخول بواسطة حسابي الجيميل. Sign in with Facebook. Bouton. أو بواسطة الفيسبوك. Sign in with email. Bouton. أو أقوم بإنشاء حساب داخل التطبيق. أنا سأقوم بعمل sign in with Facebook، يعني تسجيل الدخول بواسطة الفيسبوك. سأضغط ضغطتين. Sign in with avertissement. Lazarillo app souhaite utiliser facebook.com. Cela permet à l'app aussi annuler. Continuer. Bouton. سأقوم بعمل continuer. Adresse 11%. هنا يفتح لي صفحة الفيسبوك في سفاري. إذا سبق وقمت بتسجيل الدخول بواسطة الفيسبوك على سفاري، بإمكاني عمل كونيكسيون من هنا، وإلا سأسحب من اليسار إلى اليمين حتى أجد. Annuler. Facebook. Niveau Facebook. Lien. Connectez-vous à votre compte Facebook pour vous connecter à se connecter avec l'application Facebook. Se connecter avec l'application Facebook. سأضغط على هذا الرابط. Ouvrir dans Facebook. Annuler. Ouvrir. وأقوم بعمل ouvrir dans Facebook. Facebook. Annuler. Bouton. هنا سأواصل السحب حتى أجد continuer autant que Otman. Vous vous êtes précédent. Voulez-vous continuer? Continuer. Bouton. Baie de page. إذن أجد continuer. Continuer. Lazarillo. Welcome. En tête. Autorise. Avertissement. Autorisez Lazarillo à accéder à vos données de localisation lorsque vous utilisez l'app. هنا يطلب مني السماح بالولوج لخدمة المواقع. يجب أن أقوم بعمل السماح حتى يمكن للتطبيق أن يقوم بتعريف مكاني بواسطة الجي بي اس. إذن أقوم بعمل autorisé. Autorisez-vous Lazarillo à vous envoyer des notifications. هذه مسألة les notifications، الإشعارات هي مسألة اختيارية. أنا دائما في أغلب التطبيقات أقوم بعمل refusé. Intersection Route de Biroth with Route de Monastir 12 meters to the east. Exploration stopped. هنا التطبيق يتضمن ناطقا داخل التطبيق إن صح القول. ما وظيفة هذا الناطق؟ وظيفته أنه يقوم بإخباري بالأماكن المحيطة بي، الأماكن التي تحيط بمنطقة تواجدي.
يقوم التطبيق بإخباري بالأماكن المحيطة بي باللغة الإنجليزية. سأحاول أن أتصفح معكم بسرعة تبويبات التطبيق. هي 4 تبويبات. هنالك تبويب Favorite. Sélectionner. Exploration. Exploration، 1/4. وهو الذي يكون محدد افتراضيا، وهو الذي يتم العمل فيه بشكل كبير داخل التطبيق. سنعود إليه بشكل مفصل لاحقا. Favorite. Anglais. 2/4. هنالك فافوريت، بإمكاننا أن نقوم بتعيين مجموعة من الأماكن في المفضلة حتى يسهل علينا العودة إليها متى ما أردنا ذلك. Social. Anglais. 3/4. هذا التبويب صراحة لا أدري ما وظيفته. سوسيال لا أدري ما وظيفته، لا يهمنا بشكل كبير. هنالك أيضا تبويب Setting. Anglais. سيتينج 4/4. أو الإعدادات. سأحاول الدخول إليه لتحديد بعض Save. الإعدادات بسرعة. Save. Save. هنا Bouton. ساف لحفظ الإعدادات التي بإمكاننا القيام بها. Audio. En tête. Volume. 100%. Ajustable. هنا فوليوم التحكم في الصوت الذي سمعنا قبل قليل داخل التطبيق. Speed. 50%. هنا Ajustable. للتحكم في حدة الصوت. Pitch. 100%. Ajustable. Anglais. États-Unis. إذن Samantha. Élément du sélecteur. هذه هي Ajustable. التي 4/4. تعنينا. سأواصل السحب حتى أجد Anglais. États-Unis. Fred. Anglais. Australie. 40. Anglais. Afrique du Sud. Allemand. Allemagne. Anna. Anglais. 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 Arabe. Arabe. سأصعد Arabe. حتى Chinois. أجد Chinois. فرنسي. Chinois. Coréen. Danois. Espagnol. Chinois. Espagnol. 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 Chinois. Français. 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 Canada. Français. France. Audrey. Volume Français. test. France. Audrey. Enanced. Volume test. هذه أتركها هنا في فرانس أودغي. إذن هي عبارة عن انجستابل، أقوم بالتحرك فيه بأصبع واحد من الأسفل إلى الأعلى. أواصل السحب حتى En أجد. tête. Liaison unie. Métrique. User interface. En tête. Catégorie list layout. Agree. إذن حتى أجد هذا الخيار في User interface. يوزر انترفاس. Catégorie list layout. الخيار الأول أضغط عليه ضغطتين Avertissement. وأقوم بتحديد Agree. À liste. Bouton. ليست، وهي Catégorie list layout. عن كيفية عرض الخيارات التي سنراها بعد قليل في التطبيق. أنا اخترت أن يقوم التطبيق بعرضها في شكل لائحة. إذن مباشرة بعد اختيار خيار أن يقوم التطبيق بعرض المحتويات في شكل قوائم، أعود إلى أعلى يسار الشاشة حتى أجد سيف Save. Save. Bouton. لحفظ هذه التغييرات التي قمت بها. Saved. وكما لاحظتم تغير الصوت من الصوت الإنجليزي إلى الصوت الفرنسي. هو التطبيق يظل باللغة الإنجليزية، ولكن الصوت الفرنسي يحاول أن يقرأ أحسن من الصوت الإنجليزي. صراحة أنا أفضل أن أجعل الصوت الفرنسي هو الذي يقرأ. بالنسبة للإخوة الذين يتعاملون باللغة الإنجليزية فلن تكون هنالك مشكلة، يترك الناطق باللغة الإنجليزية. إذن سأعود إلى تبويب Exploration. Privacy. Laser. Contact. Exploration. Version. Exploration. Sélectionner. Exploration. Exploration. سأعود إلى أعلى يسار الشاشة Start exploration. Bouton. وأجد Start Exploration، ونسمع ماذا سيقول التطبيق. Exploration started. Exploration. Bouton. إذن Stop exploration. Bouton. Intersection rue de Beyrouth 8 rue de Monastir 17 Météo de East. يقول لي Intersection rue 55 8 rue de Monastir 22 Météo de Sud-Ouest. Exploration أنا stopped. قمت بإيقاف الإكسبلوراسيون. يقول لي أنني في الالتقاء بين زقاق بيروت وزقاق منستير، يعني يعطيني أين أنا موجود بالضبط. سأواصل السحب من اليسار إلى اليمين. أجد Urami. Bouton. Where are me؟ أين أنا؟ إذا قمت بالضغط هنا سيعطيني مكاني في الخارطة بالضبط. سأضغط ضغطتين. Getting your location. Getting your location. You are en rue de Monastir, Mère Sultan, Grand Casablanca. وقال لي أني في زقاق منستير مر السلطان
الدار البيضاء الكبرى. Search. Bouton. هنا بعد ذلك أجد search يعني rechercher البحث إذا أردت البحث عن شيء معين، مثلا البحث عن مطعم معين، البحث عن مقهى، البحث عن الصيدلية أو أي شيء أود البحث عنه. واصل السحب من اليسار إلى اليمين. Filter catégorie une exploration. Bouton. Filter catégorie une exploration أو تصفية الخيارات التي تظهر في التصفح. سأضغط عليها ضغطتين. Filter close. Bouton. وأجد قائمة من مجموعة من الخيارات بإمكاني أن أقوم بالتحكم فيها، وذلك بتحديد كل الخيارات الممكنة أو بإزالة التحديد عن كل الخيارات الممكنة أو باختيار بعض الخيارات وإزالة التحديد عن بعض الخيارات. سنتصفح لنرى ما هذه الخيارات. Mort info abou catégorie filtering. Sélectionner. Walking. Bouton. 1 sur 2. En véhicule. Bouton. 2 sur 2. هذه يعطيني خيار يقول لي هل تتحرك مشيا أو على السيارة. Select aller. Bouton. هنا يقول لي select aller أو اختيار كل هذه الخيارات التي سنراها الآن. Select none. Bouton. select none إزالة التحديد عن كل هذه الخيارات، والخيارات هي Reset au suggested. Bouton. 10 catégories selected out of 10. هنا يقول لي دي كاتيجوري selected of this أي 10 خيارات محددة من أصل 10 أي أنا محدد الكل. Transport. Bouton. Activé. الخيارات هي هذه التي نراها الآن. ترانسبور يعني خيارات النقل، مثلا محطات القطارات، محطات الحافلات، محطات سيارات الأجرة، كل المحطات التي توجد في الخريطة بالقرب منا. إذا أردت إزالة التحديد عنها أقوم بعمل Désactivé. ضغطتين ويقول لي ديزاكتيفي. أنا سأقوم بعمل Activé. ضغطتين لتشغيلها. Banks and Datm. Bouton. هذه متعلقة بالبنوك والمصارف. تمكن التطبيق من إظهار البنوك المحيطة بي. سنرى ذلك عمليا. Et Alt Place. Bouton. هذه Activé. بالأماكن الصحية من مستشفيات، صيدليات وغير ذلك. Food Place. Bouton. فود Activé. بلاس أماكن الأكل، مطاعم، مقاهي الأكل وغير ذلك. Store. Bouton. Activé. ستور المحلات التجارية. المحلات التجارية سنرى كل ذلك إن شاء الله بنماذج عملية. Art and Entertainment. Bouton. Activé. هذه ما يتعلق بالفنون، المسارح، دور السينما وغير ذلك. Public Building. Bouton. بيبليك Activé. بيدينغ أي المباني العمومية، مخافر الشرطة، المحكمة، العمالات، كل المباني العمومية المحيطة بنا إذا كانت هنالك مباني محيطة بنا. University and School. Bouton. Activé. University and School الجامعات والمدارس المحيطة بنا. Bent Night Club. Bouton. Activé. هذه ما يتعلق بالنايت كلوب يعني من مقاهي ومراكز الألعاب وغير ذلك من وسائل الترفيه. Lodging. Bouton. Activé. لودجينغ الإقامات ما يتعلق بالإقامات والفنادق وغير ذلك. Lodging. إذن Bouton. هذه هي الخيارات الممكنة. أنا كما قلت قمت بتحديدها كلها. إذن سأعود إلى أعلى يسار الشاشة وأضغط على كلوز Close. Close. Bouton. Start Exploration. ويعيدني إلى قائمة Exploring التي رأيناها قبل قليل. سأواصل Et السحب. Alt Place. Banks and Transport. أجد ترانسبور أضغط عليها ضغطتين. Transport. Back. Bouton هنا de retour. سيقول لي Transport. Fixe. Gaz station. 174 mètres East. مثلا هنا أعطاني هذه المحطة هي محطة خاصة بسيارات الأجرة. Sélectionner. Exploration. Fixe. فقط أعطاني مكان واحد محيط بي. Gaz station. 174 mètres East. سأضغط ضغطتين على هذا الخيار Fixe. Transport. ويعطيني مجموعة من الخيارات الأخرى من بينها Chardis Place. Bouton. شاغ ديسبلاس إذا أردت أن أتقاسم هذا المكان مع الأصدقاء سواء على الواتساب، على الفيسبوك، على الماسنجر وغير ذلك من تطبيقات الطرف الثالث. Add to favorite. Add Bouton. to favorite. بمجرد قيامي بالضغط على Add to favorite ينضاف العنصر إلى قائمة المفضلة
في تبويب مفضلة. Gaz station, fixe, 174 mètres east. هنا يعطيني اسم المحطة. Start tracking 10 places. Bouton. Désactivé. هنا يقول لي ستارت تراكين ديس بلاس ويقول لي ديزاكتيفي، أي معناها بداية الذهاب أو بداية التوجه إلى المكان. إذا قمت بعمل دوبل كليك سيقول لي اكتيفي ويبدأ يرشدني إلى المكان. Avertissement. Tracking. Oui, tracking will j'ai été voice announcement Zayo j'ai été né à 10 places. Tracking works independent lieu exploration so you can positive you want. هنا يقول لي بأن الصوت سيصاحبك طيلة التوجه إلى هذا المكان. سأقوم بعمل أوكي. Tracking gas station, fixe 174 météo d'Ouest. Your location is not very accurate. ويعطيني رسالة باللغة الإنجليزية. إذن أنا سأقوم بعمل ديزاكتيفي. Gas stop tracking. Bouton. Activé. Désactivé. هنا بعد ذلك يقول لي Adresse. Boulevard Elfida. هذا العنوان، يقول لي أدريس بولفار الفيدا، أي أنها موجودة في شارع الفداء. Go walking. Bouton. هنا يقول لي جو والكينج، أي التوجه إلى المكان ماشيا أو مشيا على الأقدام. Select your navigation. إذن هنا بمجرد الضغط ضغطتين يقول لي Select your navigation app، أي الخرائط التي تريد أن يستعين بها التطبيق، سواء خرائط جوجل، خرائط أبل، أو إذن الخيارين إما خرائط جوجل أو خرائط أبل. أنا سأقوم بالضغط على كونسيل، لأنه إذا اخترت جوجل مابس سيقوم بإظهار العنوان بالضبط على الخريطة، أو إذا اخترت خرائط أبل فسيقوم أيضا بإظهار العنوان على الخريطة. أيضا يقول لي go using public transport، إذا أردت أن أتوجه مثلا في النقل العمومي، أو إذا أردت أن أتوجه بسيارتي. هذه هي الخاصية الرائعة والتي أجدها أنا جد مهمة ومميزة في التطبيق. Go with Uber. العديد منا يعرف خدمة إيبر والخاصة بالنقل، والتي أصبحت مدعومة في المغرب خصوصا في المدن الكبرى في الدار البيضاء والرباط، وربما على ما أعتقد فاس أيضا، ومدعومة في أكبر أو في أغلب مدن العالم. هنا إذا أردت التوجه بواسطة إيبر سأقوم بالضغط في هذا الخيار. إذا كان تطبيق إيبر محمل على هاتفي فسيقوم بفتح تطبيق إيبر، وإلا سيرشدني إلى الأب ستور لتحميل التطبيق. بمجرد تحميل التطبيق سيقوم تطبيق لازاريلو بفتح إيبر وعمل أو تشارك المكان مع المسؤولين عن الخدمة حتى يتم توفير السيارة من إيبر. يعني صراحة هي خدمة رائعة للغاية بالنسبة للإخوة الذين يتنقلون بمثل هذه الوسائل، مثل إيبر وكاغيم وغيرها من وسائل التنقل الحديثة. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه المحطة. سأخرج من ترانسبور وأتوجه إلى ستور مثلا. ستور سيعطيني المحلات التجارية المحيطة بي. Mécanicien, automotive shop, 35 mètres nord-ouest. هنا يعطيني ميكانيسيان أي مصلح للسيارات. Asma mode, women's store, 96 mètres nord-ouest. Asma mode. هنا يقول لي أسماء مود. Women's store. محل لبيع الملابس النسائية. عبد الرحمن الذهيبي. Joaillerie store, 160. عبد الرحمن الذهيبي محل مختص في بيع المجوهرات. شوبينج مال 280 متر. هذه كلها أماكن محيطة بي، أنا أعرف هذه الأماكن. عطاطير الفداء، ميسيلانو شوب، باب السلطان القياسرية الحفاري، ديبارتمون جيجيامي 3 ماركت 278 إخماسي، إلكترونيك ستور 349. هنا مثلا قال لي أخماسي ويقول لي إلكترونيك ستور. أخماسي هذه أو هذا مكان يعرفه
الإخوة في مدينة الدار البيضاء هو مكان مخصص لبيع الأجهزة الإلكترونية. سأقوم بالدخول إلى أخماسي وسيعطيني كل الخيارات التي أعطاها لي لما دخلت إلى محطة المواصلات، مثل تلك الخيارات: شارديس بلاس، أتو فافوري، Electronic Store, 350 mètres East, Start Tracking 10 places, ستارت bouton, تراكين ديس désactivé, بلاس. adresse, boulevard Mohamed VI, Mère Sultan, Grand Casablanca, ويقول لي أنها موجودة في شارع محمد السادس. Go Walking, bouton, Go Using Public Transport, Go By Car, Go By Uber, Sélectionner, إذن Exploration, كل Anglais, هذه الخيارات يعطيها لي حين أقوم بالدخول إلى موقع معين. إذن أنا سأقوم على سبيل المثال بحفظ هذا الموقع في المفضلة، Chardis, Atto Favorite, bouton, Delete From Favorite, وسأذهب إلى المفضلة أونغلي فافوريت، Social, Favorite, Anglais, Electronic Store, 350 mètres ووجدت East, أخماسي Add, bouton, Electronic Exploration, في Anglais, 1 sur 4. الفافوري. تقريبا هذا كل ما يتوفر عليه التطبيق. بقي أن أشير في الأخير إلى مسألة مهمة، هو عند نهايتنا من استخدام التطبيق ما علينا إلا غلق التطبيق من مبدل التطبيقات، Sélecteur d'app, réglage, Lazap, fermer Lazario, fermeture de Lazario, وهذا ينصح به عند تحميل التطبيق في الأب ستور، لأنه إن لم نقم بغلق التطبيق يواصل العمل في الخلفية ويستنزف طاقة البطارية. كان هذا استعراض هذا التطبيق الرائع، والذي كما قلت في بداية الشرح صمم وخصص للتعامل مع ضعاف البصر والمكفوفين. أتمنى أن ينال الشرح رضاكم وإعجابكم. إلى أن ألقاكم في شرح واستعراض آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.